السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كدايرين المشاهدين؟ كلشي بخير. اليوم غادي نديكم لواحد المعصره باش تشوفوا الزيتون شحال ولا عاطي من بعد الشتاء، شحال عاطي في القنطار وشحال الثمن ديال الزيتون شحال داير. يلا على بركة الله. هذا هو السيد مول المعصره، وهذا كما العادة. هذا بحال كتكون زيتون. كتحان هذا الله يسهل عليك. كتبدا في هذا المشاور هذا. بالنسبة للمعطى ديال الزيتون، دابا الزيتون داير 240 250 على حساب وجهه. وبالنسبة للمعطى راه رجع شوية، ما بقاش كي كان قبل الشتاء. دابا في هذا الشتاء كيدخلوا الماء عاطي لك 13 14، هادشي اللي عاطي. من بعد كان عاطي من 13 ل 17، دابا ما بين 12 و 14. هذا هو المعطى اللي عاطي دابا حاليا. كيتطحن من فوق الرحى كيدار في هاد المصاور هذا. هاد المصاور كيعصرو. هاد سميتو هذا هو ال compresseur ديال هاد المصاور باش كيتزيروا. وهذا يعني هادي التقنية جديدة ديال المصاورات باش كيتزيروا بواحد. حديثة بالنسبة للزيت ديال ال client هو هذا. زيت تبارك الله ما شاء الله. راه هو داك الصفاي ديال الزيت، خارج الزيت. هذا راه الزيت ديال ال client. هذا النمرة كتبقى مع الزيت ديال مولا تيجي يديه. باش تشوفوا معايا الزويته ديالو بارك الله اللهم بارك. بارك الله. زيت طبيعية 100% وحاجه مليحة والجودة والثقة عند السيد. راه معروف على الصعيد الوطني، معروف عند الناس. بالنسبة لهاد السيد اللي شنا هاد المعصره، هاد الزيتون راه ديالو. دابا هو عنده الزيتون وعنده المعصره. كاين اللي بغى يتواصل معاه يعني يبيع ليه الزيتون من الفيرما ديالو و سميتو ويطحنوا ليه. المهم راه التليفون عندكم، كلشي كاين في. هانتوما شوفوا معايا الزيتون راه ماشي، راه حاجة مليحة. اللهم بارك. الزيتون مخلط، فيه الخضر، فيه الكحل، فيه الحمر، هو اللي كيجي الزيت ديالو مزيان. شوفوا معايا الجودة ديال الزيتون، يعني الزيتون بلدي ماشي الزيتون الرومي. الفيرما ديالو، المعاصرة ديالو، الثقة التامة. معايا تبارك الله، كاينه الخضراء، كاينه الحمراء، كاينه الكحله. الفيرما عنده كبيرة، يعني اللي خاصو كثرة ولا خاصو داكشي قليل يتواصل معاه ولا يقضي معاه الغرض. المهم اللي بغى يتواصل مع السيد مرحبا. هاد السيد راه في قلعه السراغنه، وبالضبط بعيد من القلعة بواحد الكيلومتر، مش بعيد منه، من القلعة، من المدينة.